بالسند المتصل بإمام إمام الإمام حافظ الحجة إمام أبي عيسى محمد بن عيسى بن صواب الترمذي رحمه الله تعالى أنه قال حدثنا محمد بن حميد قال حدثنا زيد بن حباب وأبو رميلة عن عبد الله بن مسلم عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وعليه خاتم من حديد فقال ما لي أرى عليك حية أهل النار ثم جاءه وعليه خاتم من صفر فقال ما لي يجد منك ريح الأصنام ثم أتاه عليه خاتم من ذهب فقال ما لي أرى عليك حية أهل الجنة قال من أي شيء أتخذه قال من ورق ولا تتمه مثقالا هذا حديث قريب وعبد الله بن مسلم يبنى أبا طيبة وهو مرضي باب قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عاصم بن كليب عن أبي موسى قال سمعت عليا رضي الله عنه يقول نهاني رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القسط والميثاق الحمراء وأن ألبس خاتمي في هذه وفي هذه وأشار إلى السبابة والوسطى هذا حديث حسن صحيح وابن أبي موسى هو أبو أبي موسى واسمه عامر باب وفيه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسها الحبرة هذا حديث حسن صحيح قريب. आखिरी अल्फाज अभी सुने।